احنا توا place la Champions League، توا directement للبارك ان شاء الله pour la régénération، باش نبداو نحضروا في ماتشونا. خدمنا bon، خسرنا معتز pour le match de la Champions League، ما ظهرليش كان récupérable، خاطر توا خليتو ال cheville نتاعو منفوخه، ولا une petite entorse. ان شاء الله تكون petite، وان شاء الله يكون حاضر بعد ماتش الزمالك اللي بعده في ال retour ان شاء الله. والله j'ai vu وجهين للزمالك. انا معناها توا ماتش اللي خسروه ضد بلوزداد، les 30 premières minutes هما خير برشا، معناها ils ont attaqué، جاوهم deux occasions de but، mais من بعد au fur et à mesure que le match يمشي بدا يدخل معناها بلوزداد في الماتش، لقاو des espaces، il y avait des espaces. Ferreira معناها c'est un bon entraîneur، un excellent entraîneur، il est très futé، très intelligent، donc هما يعرفوا انهم يلزمهم victoire في الماتش هذا. ما احنا باش نلعبوا لعبنا، نلعبوا لعبنا اللي متعودين نلعبوا به في رادس. اسم l'adversaire معناها c'est vrai que الزمالك خبره كبيرة في les joutes africaines والكل، mais on doit jouer notre jeu، notre style. نحن في les 20 dernières années pratiquement l'une des meilleures équipes africaines، l'Espérance، donc on n'a pas باش نتسائلوا ولا باش حاجة اخرى. Non، on va jouer quel que soit le jeu اللي ولا l'approche اللي باش تكون موجودة في الزمالك، احنا باش نلعبوا لعبنا ان شاء الله. Match de coupe حضرناه مليح. نعرفوا l'adversaire نتاعنا. Tout d'abord كلمه، le score ne reflète pas la physionomie du match. C'est vrai que تسهلت لنا الامور كي ماركينا les deux premiers buts، دخلنا في شوية excès، mais en deuxième mi-temps معناها بتوصيات مني انا، اني قلت للملاعبيه نهزوا شوية ساقينا، on essaie de dérouler، on essaie باش ندوروا الكره au maximum، نستحفظوا على رواحنا. عملنا معناها turnover نتاعنا اللي كنا محضرينه من قبل، bien sûr خاطر ال score هو عاوننا على ذلك. كان جات معناها score اخر ولات changement ات اخرين وناس اخرين دخلت وناس اخرين ارتاحت، mais je pense que الاولاد كانوا محضرين surtout sur le plan psychologique، malgré معناها المباريات اللي متتالية هذه، لكن l'équipe est au point sur le plan athlétique. شوف، اذا كان عندك les moyens به، si on a les moyens به، احنا on a les moyens، on va récupérer ان شاء الله كي يرجعونا الملاعبيه نتاعنا نتاع l'équipe nationale junior. مع l'effectif اللي عندنا نجموا نعملوا turnover اكثر، خاطر اليوم معناها كان غيث ومهري وعزيز ومميش والساسي كانوا هنا، كانوا نجموا يكونوا موجودين في l'équipe type، l'équipe titulaire. راني رتحت كوليبالي من خاطر كوليبالي عطيته ماتش كامل، خاطر نخمم انه معناها ممكن ما يكونش موجود titulaire في الماتش الجاي، خاطر déjà عنده deux avertissements، ونخمم في ديما كوليبالي يصلح اكثر l'extérieur اكثر من، فهمت؟ Donc احنا on est en train de voir tout ça، نتعاملوا. Par exemple محمد علي عطيته 80، الماتش الجاي نعطيه 60 هكاك، باش ديما الناس الكل تبدا في forme والناس الكل تبدا معناها en pleine possession de leurs moyens، فهمت؟ ويبداو قد قد في التعب وفي التحضير نتاعهم في ال temps de jeu، في التحضير نتاعهم بالنسبة للمباريات. انا j'aime ça، نحب هذا، نحب كل 3 ايام ماتش، خاطر on a fait préparation باهيه برشا بين جربه وتونس، ومن بعد عملنا un petit rappel وقت جا ال Coupe du Monde، مشينا لمراكش، معناها قعدنا une vingtaine de jours، عملنا une très bonne mini préparation غاديكا تشوفوا فيها معناها on est en train de bien terminer nos matchs نتاعنا، surtout في ال Champions League. Ce qui est bien زاده، فما حاجة اخرى، c'est notre 12e match، معناها عندنا 10 victoires، deux matchs nuls في les deux derniers matchs consécutifs. Bon، احنا خسرنا ماتش برك في ال championnat، mais toutes compétitions confondues عندنا 12 ماتش فيهم 10 victoires و deux matchs nuls. L'équipe قاعدة تكربري مليح، même s'il y a des absences parfois، le rythme est le même، معناها الرجوليه هي بيدها، tout le monde est prêt. Là il faut confirmer. تنتظر فينا مباراة صعيبة برشا نهار السبت، لازمنا نحضروها، خاطر الزمالك tout à gagner، rien à perdre معناها في الماتش هذا. واحنا معناها ما نقولش dos au mur، mais بالنسبة لي انا ال message باش نعدي للاعبيه انه les 3 points معناها يلزمنا نجيبوهم، خاطر باش يحلونا ابواب الترشح على مصراعي. Bon، معز absent. نبدا لك بالسؤال الثاني، اللي عنده une petite blessure، شفتوه معناها في النص ساعة الاخرانية نتاع ماتش بالوزداد، ما عادش هو يلعب في les 6 mètres، plutôt 5 متر 50، هو ياسين ولا يضرب في الكره، خاطر il avait une petite contracture. On voulait pas prendre de risque. اليوم رتحناه. دبشي اليوم موجود، il n'a pas démérité في الماتش les coupes اللي فات، زاد هبط. يلزمك ديما يكون عندك معناها choix، خاطر هكا tu vois، معناها كيما تشوف انت، on n'est pas à l'abri d'une blessure، on n'est pas à l'abri من suspension، on n'est pas à l'abri d'une méforme. لازم تكون عندك الملاعبيه الكل حاضرين، et surtout في les gardiens de but، خاطر ما عندكش nombre كبير اللي تنجم تعوض به. الحمد لله احنا عندنا معز، عندنا دبشي، عندنا غانمي، عندنا مميش، عندنا des gardiens اللي qui peuvent être là. بالنسبة deuxième mi-temps، قلت لك معناها le score باهي بالنسبة لنا احنا، اللي خلانا نلعب باريحية كبيرة في الشوط الثاني، خلانا نعملوا التغييرات اللي كنا محضرينهم احنا. كان جا score اخر ممكن كانت نتعاملوا تعامل اخر مع المباراه، لكن c'est dans la continuité نتاع اللي قاعدين نعملوا فيه من بداية الموسم الى حد الان. كما قلت كبيرة انه ال 12e match، معناها 10 victoires، deux matchs nuls. On est euphorique. الاولاد يعرفوا مليح، ils sont conscients de leur qualité. هكا لازمنا نكملوا على هذايا sans baisser les bras، on garde la tête sur les épaules، rien n'a encore été fait، حتى شيء ما لازم تعمل، بالنسبة سواء بالنسبة لل coupe ولا بالنسبة لل Champions League. donc بعد نحكيو على البلاي اوف، يلزمنا نكملوا في نفس ال discipline، نفس الانضباط اللي قاعدين نتمرنوا به وقاعدين نلعبوا. Match، c'est la physionomie du match، c'est le déroulement du match. في les 30 premières minutes كنا معناها وصلنا لقدام، مشينا لقدام، mais ce qui a fait changer معناها la donne في الماتش هي الكره اللي نحاها بن حميده من على la ligne. ممكن هما خذاو un ascendant psychologique علينا، mais احنا ديما وين نمشيو نلعبوا، on essaie de presser، on essaie باش de dominer، on essaie باش نكونوا في نصف ال terrain نتاع l'adversaire نتاعنا. Mais كل ماتش لازمك تاخذوا ماتشو. Les matchs de Champions League ne se ressemblent pas. هما بيناتهم déjà c'est pas les mêmes adversaires، وزيد en plus les matchs de Champions League ما يشبهوش حتى طرف الماتشات نتاع ال championnat نتاعنا.